اللهم بلغنا ليلة القدر وجعلنا فيها من الفائزين، واكتب لنا فيها خير الأقدار يا رب العالمين. اللهم اجعلني فيه من المتوكلين عليك، واجعلني فيه من الفائزين، واجعلني فيه من المقربين إليك بإحسانك يا غاية المتمنين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا ليلة القدر وجعلنا فيها من الفائزين، واكتب لنا فيها خير الأقدار يا رب العالمين. اللهم اجعلني فيه من المتوكلين عليك، واجعلني فيه من الفائزين، واجعلني فيه من المقربين إليك بإحسانك يا غاية المتمنين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا ليلة القدر وجعلنا فيها من الفائزين، واكتب لنا فيها خير الأقدار يا رب العالمين. اللهم اجعلني فيه من المتوكلين عليك، واجعلني فيه من الفائزين، واجعلني فيه من المقربين إليك بإحسانك يا غاية المتمنين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني برحمتك يا أرحم الراحمين.